صباح الخير البنات المشاهدين ديولي الغزالي الفنين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الميمات الغاليات، خوتي وخواتاتي داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في البادية. ومحبي البادية يبانوا معايا في هذا الفيديو، ومرحبا بكم. اجيو تشربوا واحد الكويس ديال اتاي منعنع ومليويات. ها انتم البنات، اختكم راها حادكه. ايوا صبحت اليوم في البلاد، وها انتم يا خوتي شارك معكم هذا الفيديو بكل بساطة وكل تواضع، ونتمنى يعجبكم. ودخلت عليكم بسمينه وعسيله يا ربي يا كريم. ها انتم خوتي يا حبابي، وقبلوا على ختكم. انا دايرة هنايا كويس منعنع، ودايره كويس بريريت ديال اتاي صغير مسوس وبلا نعناع، باش اللي بغى شي حاجة، اللي بغى الحلو، اللي بغى النعناع يلقى، واللي بغى المسوس بلا نعناع يلقى. ها انتم خواتاتي مليويات بالقمح على مزيناتهم القمح كامل البنات، ما كاين لا force لا والو. ايوا نتمنى هذا الفيديو يعجبكم. غندير معكم البنات هذا الفيديو هذا النهار كله، اي لقطة درتها خليكم معايا هذا النهار. غنشارك معكم اي حاجة درتها، نتمنى يعجبكم. ما تنساوش اختكم من like وشي commentaire اللي يكون محفز. واللي اول مرة كيزور القناة كنقول ليه مرحبا بك، القناة قناتكم، الدار داركم. ما تنساوش ديروا لاختكم واحد الاشتراك باش دائما يبقى يوصلكم الجديد. خديجة دوي مع المشاهدين. قولوا لنا الشيطان تصور مع الخاوي. مالهم الماعن خاويين وما يضحكوش علينا؟ على الوقت انتيا. علاش غيضحكوا علينا؟ والله الا كضحكي. علاش؟ هوبا. ومالنا حنا دابا؟ حنا في العروبية ما عندناش potager. والله انت صينية عامرة ما تصور لهم معنا ويضحكوا عليك، يقولوا هذه مالها. ما يضحكوش علينا، حنا غنوصلوا معاهم نصوروهم معاهم. علاش غيضحكوا علينا؟ سيري بعدي مني قالت تصدع. حنا غنصوروا لهم محايبق اللي صايبتي. علاش غيضحكوا علينا؟ هذا اليزير. يا اله الا الله. تي هضري صاحبتي. حيدي حيدي. خديجة هضري مع المشاهدين. قولي السلام. قولها السلام خديجة. خديجة. كاين. مشاهدين صاحبتي. وبعدي مني الله يرحم الوالدين ديالك. شي مالكي؟ ما بغيتش. ها دابا نحطوا لهم الصينية، قالت لك ما تصوريش مع المشاهدين مع الخاوين يضحكوا عليك. بغيتو فيهم. ناضحي معاهم. وخديجة، خديجة المشاهدين راه كيسولوا عليك. او نهار اللي درتي معايا واحد الفيديو مال لا ديال الدار، هذا جبتو للكلب. قالت لك علاش تصوري مع المشاهدين الماعن خاويين يضحكوا عليك؟ ديري لهم قالت لك شي صينية، ديري لهم شي حاجة. حنا كنديرو في كسكسو، غنديهم نوريهم كسكسو. حنا كنديرو في كسكسو، حنا غنصوروه معاهم. حنا نقينا الخضيره، نقينا القريعه، ها حنا سدينا عليه في هاد الكوكوط. ايوا مشينا نجيبو خوات لينا البوطه باش ابو عزيز يجيبها لينا. ما عنديش حد. عندك كي قلتي غنحنيو لك. سير بغسلي. حنا خالد اخذ عندك. راه الحال دابا سخن ونديروك حنينه. ديري حنينه مالك تلقاو رجليك وكاك. ولا ديال الكسكسو هذيك، ديال الكسكسو. سير ديال الكسكسو هادي اميره تيجي جايبها ما زيد. سير بقى نديرو بها كسكسو مزيان. ما كنديرها سميده سميده. لا انا كندير سميده سميده ما كنطلبش. وين الوالد؟ ايوا اختي غدير داكشي اللي بغا الوالد. احنا علاش جايين من ولا سيبا؟ وحنا جايين من الدار البيضاء. جيني اخويا. راه ناقصه من الماء. عشعلي بلاد شوف ولا خير. حلي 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 الفوق. صافي باش ما نطولش على المشاهدين يلا، الفيديو. حي. تا احنا كنديرو كسكسو. خديجة واش نبقى معاك؟ راه قالت لك ما كاينش تخلطيش. راحة. عافاك عافاك. ودابا انا خصني نعرف واش غنبقى ندوز معاك هاد السيمانة ولا لا. عرفتش مشاهدين واش غتبعدي مني؟ تدوي مع المشاهدين. ما غنقول والو، بعدي مني. قالت لك ديري لي مشي الصينية مقوقده، قالت لك شنو ندوي مع الطماع الخاوي. نقول لهم واش غندي ما نقول لهم. انا كندير كسكسو صغيرة صغيرة غنركب في البوطه. خديجة راه دوك راه بحال هاد لا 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 مسكينه. قال لكم مالش واقع لي. حنايا القهوة. لا قهوة كتوافقني. البريكه عندي انا، هاي زيد خويا، هاي زيد. تصوريها لهم وقول لهم المشاهدين وصافي. خديجة مالك ما يطلعش لك الدم. شوفوا دميني عدوزتي دايرة فيا النهار، قالت لك انت غتخربقي، قالت لك ما خصكش تصوري هادشي، صوري قالت لك شي حاجة زوينة، وهما قابلين علينا. خديجة سكتها سكتها حيد هذا الشيء كامل وحيد. سوق بسرعة مشرق. شو الراجل ها ياسمينة كدق الشعير، دقي مزيان. نهارنا اليوم نهار القمح. هيا ها. كندقوه باش داك الصفا عاد غنصفو. وخليكم معايا ها بنتي الفنة. ابو عزة راه كيسودي سودي مع راسو. صافي دقيتي. صافي الذرة هي اللي حينا فيه الشعير صحيح يا البنات. انا كنجيبو ليا في الصيف وخليت حتى لدابا حتى البرد، ومني كنا جايين هزيتو قلت هنا فين غادي نصايبو ملي جينا غنلقى اتساع ونلقى فين نخدمو. واخ ها انتم تنقوت سقيات هاد النهار. ها انتم حنايا النهار ديالنا، انا نصاوب في القمح، انا نصايبو في كسكسو، معاونين كل كدير حاجة. ايوا هذا هو الروتين ديالنا اليوم في البلاد. ها خديجة دابا نشطت، ها هي جابت لكم الحليب، بغات توريكم كسكسو بالحليب، درناه بالحليب. ها هو يا الشاويه والطيخ. واخا ما وريناكمش من الاول زعما، المهم حتى كيطيب بالكسكسو نبغيو نسقيو عاد كنديرو له الحليب، ياك حكيمة؟ طاب عندنا الحليب. طاب تا طاب المريقه عاد درنا الحليب، حيت الحليب ما غيهش شي طياب اللي هو بزاف. ايوا قولوا سلام مشاهدين. السلام عليكم. يا العامين عدوزتي الحبيبة ديالي قالت لكم سلام مشاهدين، قولي ديروا لينا like، مشاهدين قولي عاونونا في قناتنا، قناتنا، عاونونا عاونونا في قناتنا. يلا ميني عدوزتي غنحني ليها ياك، ان شاء الله. الحال سخون دابا نحني لها. لا. عافاك عافاك. لا لا عافاك. لا ما نديرش. نتوما قولوا المشاهدين واش نحني ليها ولا لا. يلا انا بغيت ندير لك، بغيتي نقص لك نقص لك، انا راه كنقص لا. المشاهدين. يلا شوفوا كسيكسو ديالنا كي جاكم، ها قبلوا علينا، حنا باقيين ما دايرينش المعلقة ولا شنو هي؟ كوزينه راها كاينه ولكن عامرة، المهم معمرينا بشي تخربيق. الصراحة ماشي ما عندناش ال potager كاع، راه عندنا الكوزينة عامرة، المهم دايرين فيها شي تخربيق حيت حنا ما ساكنينش هنايا، هذيك غادي داكشي علاش. هذا خلينا ودابا حنا تنشقاو غير في مديبانين وصافي، ما راه الكوزينة راه كاينه، انا راه مشيت ليهم الباب بحال راه ما كايناش، لا راه كاينه حيت ما جالسينش هنا. لا حيت ما جالسينش هنايا، وكاين potager كاين كلشي، ولكن دابا حنا كنشقاو في المرح.